الذهب عالميا خلال الساعات اللي فاتت سعره نزل تحت ال 2000 دولار بعد ما التضخم ارتفع في امريكا ورجع ارتفع سعره تاني، لكن في نفس الوقت في مصر ولا كأن في حاجه حصلت. إيه المتوقع يحصل في السعر العالمي للذهب؟ وسعر الذهب في السوق المحلي هينخفض مع التحريك اللي جاي في سعر الجنيه ولا لا؟ وليه لازم نحذر من سوق الذهب في الفترة الحالية؟ وهنتكلم برضو عن تفاصيل مهمة مرتبطة بآخر تطورات قرض الصندوق وسعر الدولار رسميا، خاصة ان في 4 بنوك اتكلموا عن ارقام محددة لسعر الدولار القادم، وبعضهم توقع 60 جنيه رسميا في البنوك. هنعرف التفاصيل كلها مع بعض، لكن بنفكركم في البداية لو اول مرة تتابعونا ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس التنبيهات واشتركوا في جروب التليجرام عليه كل الاخبار والتفاصيل بشكل اسرع. انا مينا بشرى وتعالى اقول لكم الفايدة. لو انت من المهتمين بالتداول وتحقيق مكاسب منه مع التغييرات العالميه اللي بتحصل بشكل سريع، عايز ارشح لك موقع فاستبول. الموقع ده عليه اجنده اقتصاديه لكل الاحداث الهامه واماكنها وتوقعاتها اللي تساعدك في قرار التداول على اي منصه انت بتتعامل عليها. هتلاقي كمان على الموقع اشارات للذكاء الاصطناعي بتشير لمعدلات الربح والخساره، وموجود كمان قائمه لتحليل الاخبار وفيها اهم المقالات للمحللين والمؤسسات الدولية، ومتابعة لكل الأخبار على مدار الساعة 24 ساعة يوميا 7 أيام في الأسبوع. كمان في خاصية جديدة ممكن من خلالها تصمم وتعدل تقويم خاص بالتداول وممكن تستخدمها بنفسك أو كشركة على السوشيال ميديا. لو الموضوع مناسب ليك وحابب تستفيد من فاستبول هسيب لك رابط المنصة في وصف الفيديو. سريعا كده إيه اللي حصل في سعر الذهب عالميا؟ سعر الذهب العالمي خد صدمة كده من يوم الثلاث اللي فات بعد ما التضخم في أمريكا رجع ارتفع تاني. قبل البيانات دي كان في حالة تفاؤل في الأسواق، الخبراء كانوا متوقعين أن التضخم في أمريكا هيستمر في الانخفاض، لكن البيانات كانت مفاجأة والتضخم رجع ارتفع تاني في يناير. البيانات المحبطة دي ضغطت على أسعار الذهب عالميا، والسعر بعد ما كان 2220 2230 دولار للأونصة هبط ل 1990 دولار، والدولار ارتفع لاعلى مستوى ليه في 3 شهور. والكلام ده معناه ان الفايده في امريكا ممكن تفضل مرتفعه لفتره اطول من المتوقع، وان مفيش كلام عن خفض حقيقي للفايده الا في اجتماع يونيو اللي جاي او اللي بعده. وعايز اقول لك كمان ان في بعض كبار رجال المال العالميين بقوا متوقعين ان الفيدرالي ممكن كمان ما يخفضش الفايده خالص في عام 2024 زي ما توقع الملياردير الامريكي روبرت جوندلاش المعروف بملك السندات. وطبعا بعد الهزه اللي حصلت لاسعار الذهب عالميا ووصل ل 1990 دولار قدر مره تاني يحاول يخترق مستوى ال 2000 دولار منتصف يوم الخميس 15 فبراير. طيب الكلام اللي حصل والتطورات اللي حصلت دي معناها ايه لاسعار الذهب عالميا ومحليا في مصر؟ عالميا كده الذهب قدامه من دلوقتي لحد شهر 6 اللي جاي على الاقل فرص للهبوط، وممكن يوصل ل 1970 و 1950 دولار بالنسبه لسعر الأونصة عالميا طبقا للاخبار اللي هتخرج عن الاقتصاد الامريكي الفتره اللي جايه. وطبعا لما بنتكلم عن السعر ده مش مقصود انه يروح للسعر ده مره واحده، دي بورصه فيها صعود وهبوط حسب الاحداث والاخبار. يعني ممكن يرجع ل 2020 مره ثانيه ويحصل خبر سلبي ياثر على اداء الدولار والذهب فيرجع ينخفض تحت ال 2000 دولار ويوصل ل 1970 دولار مثلا. يعني من الاخر عالميا هيفضل الذهب ما بين الصعود والهبوط طبقا للاخبار والتصريحات اللي هتخرج عن الاقتصاد الامريكي لحد النص الاول من 2024 ولحد ما يبدا الفيدرالي فعليا وعلى ارض الواقع يخفض اسعار الفايده. اما بقى بالنسبه للي بيتابعنا من خارج مصر وفي الدول الخليجيه، اي هبوط في السعر العالمي بيكون فرصه للشراء، وخلال الفترة اللي جاية هنلاقي ده بيحصل تذبذب ما بين الصعود والهبوط، فبالتالي مع أي هبوط يحصل في السعر العالمي ده بيكون فرصة معقولة للشراء بالنسبة للناس اللي عايزة تشتري خلال الفترة اللي جاية. في مصر بقى الوضع غير كده خالص، التجار بيحاولوا يمسكوا السعر عند نقطة محددة. شفنا الهبوط اللي حصل في السعر العالمي اليومين اللي فاتوا، وهنا في مصر ولا كأن حد شاف حاجة. السعر المحلي فضل مرتفع وقت ما السعر العالمي انخفض ل 1990 دولار للأونصة، كان عيار 24 بيتباع تقريبا ب 4200 جنيه، وده معناه ان سعر الدولار في الصاغه
عند 65 جنيه ونص تقريبا، وده سعر اعلى من السعر الواقعي للسوق السوداء خلال الفتره الحاليه. وطبعا اللي بنتكلم عنه ده متوسط للاسعار، لان اخر فتره في ارتباك في سوق الذهب، وتوقف لفتره البيع والشراء والتسعير كمان، وبعدها رجع تاني، ومش كل الاماكن بتعلن عن اسعار البيع والشراء. وكمان الفرق ما بين السعرين اللي هو سعر البيع وسعر الشراء زاد تقريبا لقرب ال 200 جنيه في بعض الاوقات. خلي بالك بقى الفترات اللي زي دي لما السوق بيكون ملخبط وحاله مش واضح والتسعير عشوائي، خليك حريص في اي قرار للشراء وتابع السوق لحد ما يحصل اي هبوط ولو معقول، وقتها اشتري لو انت عايز. طيب هي ممكن اسعار الذهب تهدى شويه الفترة اللي جاية؟ احنا شفنا كلنا في أول أسبوع من فبراير تغيير سريع وانخفاض حصل قرب ال1000 جنيه في الجرام الواحد مع الهزة العنيفة اللي حصلت للدولار. سعر عيار 24 نزل من 4600 لحد 3770 جنيه، وبعدها بدأ يرتفع تاني. التذبذب اللي في السوق ده متوقع يكون وضع مستمر خلال شهر فبراير لحد ما تطلع أي أخبار إيجابية بشكل رسمي ممكن تخلي دولار السوق الموازي يهدى اكتر، ومعاه طبعا سعر الذهب هو كمان، لان الاثنين مرتبطين ببعض في الصعود والهبوط. اخبار ايجابيه زي اتفاق الصندوق مثلا بشكل رسمي مع مصر، واعلان التفاصيل في مؤتمر صحفي. تفاصيل القرض هيبقى كام وهيتصرف منه قد ايه بشكل عاجل، وده طبعا غير الشريحتين المتاخرين بقيمه تقريبا 700 مليون دولار، وعوده العمل في مصر بآلية مرونة سعر الصرف وسعر الفايدة وغيرها من التفاصيل. التفاصيل دي بقى لما يتم إعلانها هيكون لها تأثير على السوق، سواء سوق العملة أو سوق الذهب. والتحريك اللي جاي في سعر الجنيه ده أمر محسوم، الفكرة في التوقيت والسعر. التوقيت ده هيكون مع أو بعد اتفاق مصر مع الصندوق وتوفير المركزي للسيولة الدولارية، لأنه مش هيحصل تحريك إلا بعد توفير الدولار، علشان يقدر البنك المركزي يلبي طلبات السوق ويكون هو المتحكم في سعر العملة، ويقدر يقلل الفجوة ما بين السعر الرسمي والسعر الموازي، ويوفر الدولار للسوق سواء مستوردين أو حتى مستحقات الشركات الأجنبية. بخصوص بقى السعر المتوقع للدولار رسميا، لحد وقت عرض الحلقة في 4 مؤسسات دولية أصدرت تقارير عن توقعاتها لسعر الدولار في الفترة اللي جاية مع بداية عودة مصر لآلية مرونة سعر الصرف. المؤسسات الأربعة اللي بنتكلم عنها هم جي بي مورجان، ستاندرد اند بورز، وفيتش سوليوشنز، ودوتش بانك. الأربع مؤسسات متوقعين خفض الجنيه قدام الدولار بنسب ما بين 20% لحد 93% خلال عام 2024، وقالوا ان ده هيحصل من غير ما يكون فيه تعويم كامل. وطبعا مديرة الصندوق نفسها صرحت وقالت ان المناقشات مع مصر بخصوص سعر صرف مرن مش تعويم. بالنسبة لسعر الدولار المتوقع، في 3 بنوك من الأربعة متوقعين ان سعر الجنيه ينخفض ما بين 40 و50 جنيه لكل دولار في عام 2024، وده مقابل توقع واحد بانخفاض اكبر للجنيه من مؤسسه ستاندرد اند بورز اللي توقعت وصول سعر الدولار ل 60 جنيه. ودي ارقام وتوقعات لاسعار تدريجيه، بمعنى مش في يوم ولا اسبوع ولا شهر هيوصل لها الدولار، لكن هتحصل بشكل تدريجي ويوصل الدولار للارقام دي طبقا لتوقعات المؤسسات بنهاية عام 2024. وفي الأول وفي الآخر طبعا احنا بنتكلم عن توقعات ورؤية لبعض بنوك الاستثمار، ممكن تكون قريبة من الواقع أو بعيدة عنه. طيب التفاصيل أو المعادلة دي كلها اللي بنتكلم عنها الطبيعي والمنطقي تفرق في سعر الذهب طبعا، لكن بنسبة قد إيه وبكام محدش يقدر يتوقعها، لأنها مرتبطة بسعر الصرف الرسمي والدولار هيكون متوفر قد إيه في البنك بعد التعديل اللي جاي، وبالتالي تأثير كل ده على السوق السوداء انها تنزل. يعني المؤكد ان هي هيكون لها تأثير على سوق الذهب والاسعار تبدأ تهدى وقتها شوية، لكن النسبة وحجم التأثير ده مرتبط باتجاه السوق بعد كده. وكلنا طبعا شفنا مع بعض اللي حصل في اول اسبوع من شهر فبراير، وهزت الدولار في السوق السوداء، ومعها نفس الوضع بالنسبة للذهب بمجرد ما كان في توقعات واخبار انتشرت في الاسواق. نرجع بقى للمهم، الكلام ده متوقع يحصل امتى؟ متوقع يكون اتفاق مصر والصندوق في شهر مارس اللي جاي، وحاليا بيتم صياغة الاتفاق النهائي للإجراءات الاقتصادية اللي هتحصل، والمفاوضات مستمرة على الزيادة في قيمة القرض. يعني تم الاتفاق على مبدأ الزيادة، لكن القيمة لسه في مناقشات حواليها. متوقع ان القرض يرتفع من 3 مليار دولار لحوالي 10 مليار دولار او اكتر حسب
نسبة وحجم مشاركة الشركاء الدوليين مع الصندوق في الاتفاق النهائي، والملامح دي هتبدأ تبان خلال الأسابيع اللي جاية، ومتوقع يتم إعلان التفاصيل بشكل رسمي في شهر مارس اللي جاي. بعد بقى ما تابعنا مع بعض الحلقة وعرفنا كل التفاصيل، شاركونا بآرائكم. شايفين الدولار بشكل رسمي ممكن يوصل لسعر كام مع التعديل اللي جاي في سعره من البنك المركزي؟ شاركونا بآرائكم في التعليقات. لو عجبتك الحلقة شير، خلي الفايدة تعم. ولو انت بتتابعنا على يوتيوب دوس لايك واشترك في القناة وفعل جرس التنبيهات علشان توصلك كل فيديوهاتنا أول بأول. وما تنسوش كمان تشوفوا كل فيديوهاتنا اللي فاتت.